فاحنا عملنا له غسيل وكوي. من خلال الغسيل الكوي شو عملنا له؟ فتحنا الجهاز، نظفناه كامل من جوا، عملنا غسلنا البوردات، شلنا الشرطات الموجودة عليها، وغيرنا الكيبورد. ومع هاي الحفلة كلها غيرنا الثيرمال بيس ونظفنا المراوح، وطلع معنا في فصلات مكسرة سويناها. والخطوة الأهم من هذا الحكي كله إنه ركبنا له SSD M.2 NVMe A60 من سيليكون باور، عشان الجهاز ما يرجع لصاحبه زي ما كان، يرجع لصاحبه سوبر كمبيوتر، ويرجع لصاحبه جهاز كتير